والوزارة محكومة، وهي كلمة واحدة، حكومة واحدة، والفساد وهما مسؤولين فاشلين، مسؤولين فاشلين فاشلين، موظفين محظورين محظورين، وكلمة واحدة، وإدارتنا فاسدة. تحية نضالية، تحية المجد والخلود للأطر الصحية العاملة بالمستشفى الجهوي الحسن الثاني بأكادير. ثم ونكرر القول بأن الشغيلة الصحية لن ترفع يدها ولن تستسلم، لا سند قانوني. المستشفى الحسن الثاني فيه بزاف ديال الأمور اللي محمل المسؤولية أيضا للسلطات المحلية، خاصها ترفع تقرير في هذا الأمر. راكم غادي تحملوا تبعات إلا جات شي مرأة من إيد جاء المخاض السواء، لأن السادة المسؤولين الإداريين بالوزارة لن نسلمكم مستشفانا ولن نسلمكم أسرنا الصحية. هذا المستشفى ماشي بيعة يجي أي واحد ياخذ اللي بغا. نحن سنستمر في محطات النضالية إلى أن يتم الجلوس طاولة الحوار ووضع تصور واضح ووضع خطة محكومة لإصلاح هذا المستشفى بالتشاور مع الأطر الصحية، وكل التضامن مع الأطر الصحية اللي كانت موقوفة واللي استأنفت العمل ديالها واستأنفت محاضر الاستئناف. السيد المدير الجهوي كيتحمل المسؤولية ديالو في فتح الباب لإرجاع الأطر للعمل ديالها، لأنهم هما اللي غادي يعاونوا باش يهزوا هذا المستشفى الجهوي الحسن الثاني. راه فيهم طبيبين ديال التخدير والإنعاش، فيهم قابلات، فيهم أخصائيين ديال التخدير والإنعاش. تحية نضالية وتحية لكل الشرفاء والضمائر الحية.